عليكم. هذا التمرين هذا غنحاولوا نطبقوا فيه داكشي اللي شفنا في الدرس ديال لي فورمول الحصه اللي فات. دونك لو بروبليم اي لو سويفون. عندنا واحد المجموعه ديال الاسماء هنايا، حطيت انا ا بي سي دي و او جوست بور غاني دو طون، ما نعطيوش الاسماء اللي يمكن تلاقاو معاهم هنايا. ensuite حطينا كونترول 1 كونترول 2 كونترول 3 et enfin la moyenne. دونك بغينا نحسبوا معدل ديال هاد الفروض هادو ثلاثه بهم. دونك البلاصه فين غيدار لو كالكول هي هاد الخانه هادي. ensuite خصنا دابا une formule bien sûr. alors قبل ما نديرو لا فورمول خصنا بعدا نديرو une résolution ou bien une solution mathématique. اوكي دونك هادشي علاش اتفقنا ديجا الخطره اللي فات. خصنا هو الاول نعرفو كيفاش نحسبو لا موين. نشوفو كيفاش نحسبو لا موين. دونك لا موين est égal à quoi؟ اش كتساوي لا موين او ماتيماتيك جينيرالمون؟ عندنا طريقه معروفه بطبيعه الحال، هي المجموع ديال الفروض مقسوم على العدد ديالهم. دونك كونترول الاولاني سي لو كونترول ا، غنسميوه سي ا، غنضيفو عليه كونترول الثاني وغنضيفو عليه كونترول الثالث. هاد سي 1 سي 2 سي 3 c'est-à-dire كونترول 1 كونترول 2 كونترول 3. دونك المجموع ديالهم غيتقسم على 3. مزيان. دونك ا faut faire attention هنايا. هاد العمليه هادي ماتيماتيكمون بالنسبه لينا حنايا الطريقه ديال الحساب اللي بغينا ماشي بهاد الطريقه هادي. شنو خاصها نورمالمون؟ فوالا دونك غتقولوا لي خصني نحسب هادو هما الاولين. alors on doit ajouter des parenthèses. مزيان راكم فاهمين؟ voilà. donc en mathématiques c'est ça. Ce qu'on va faire maintenant, c'est de transformer cette formule mathématique en une formule Excel, tout simplement. Donc, contrôle 1, فين كاين بالنسبة مثلا غنديرو للشخص الأولاني. بطبيعة الحال قبل ما نبدا نكتب لا فورمول il faut commencer par égal. هذه اتفقنا عليها ديجا. ensuite غنبداو بالخانة الأولانية اللي هي هذه. قبل ما نبدا بالخانة الأولانية غيخصوني لي بارونتيز. هادشي علاش ضروري اننا نستعملو اون فورمول ماتيماتيك هي الاولى، حيت الا ما درناش اون فورمول ماتيماتيك غالبا غادي توقع في المشكل ديال لي بارونتيز. دونك التحويل المباشر ديالها دونك اللي كيتبدل هنا هما لي فاريابل هادو. اوكي هادو اللي كيتغيروا اللي كاينين عندنا في خانات كنحطوا لا ريفيرونس ديالهم ولا لادريس ديال كل حاجه. دونك 12 نقدر نكتب لادريس ديالها اولا تو سامبلومون كليكي فوق منها اللي هي او 2. اوكي بلس F2 plus, pardon, G2, je ferme la parenthèse et je divise par 3. Et voilà, c'est fini. ثانية هي la même chose، فقط اللي غيتغير عندنا في لا فورمول هو هاد الأرقام هادو. دونك عوض أنه ما غدار جوج غدار عندنا 3، حيت غتكون الخانة E3 F3 plus G3 مقسوم على 3. Je le fais tout de suite. Donc, égale la première plus F3 plus G3. Je ferme la parenthèse et je divise par 3. Voilà la même chose pour la troisième, la quatrième, la cinquième, jusqu'à la fin. Ok. هنا c'est trop باش نكتبوا كلشي. alors خصنا شي طريقه باش اننا نحاولوا نربحوا الوقت. الانفورماتيك كيف ما كتعرفوا هي واحد العلم اللي كيخلينا اننا نربحوا الوقت في المعالجه ديال لي زانفورماسيون. الا كنا غنكتبوهم كاملين هكذا سا مارش با. الور كاين واحد الامكانيه في اكسل هي القضيه ديال كتسمى لا روكوبي. داكوغ اون لابيل لا روكوبي، غادي نطرقوا ليها مازال في الدرس. لا روكوبي شنو هي؟ تو سامبلومون ملي كتكون عندنا واحد لا فورمول اولا دي فورمول اللي متشابهين عندهم لي ميم لين ولا لي ميم كولون وكيكونوا متشابهين في الخدمه ديالهم، كنديروا لهم لا روكوبي. كنديروها مره واحده كنكوبيوها في الاخرين تو سامبلومون. دونك كليكي سور لا سيلول، كنجيو الجنب ديالها هنايا تيبان لنا الرمز ديال بلس. اوكي دونك في هذا لو كوان هنايا لو بلس جو كليك et je sélectionne toutes les cellules où il y a la même formule. حدنا هنايا et je lâche. Ok, نمشيو دابا la moyenne de classe.
بغينا نحسبوا لا موين دو كلاس بالنسبه مثلا للفرد الاول. لا موين دو كلاس تو سامبلومون هي لا موين ديال جميع النقاط ديال التلامذ اللي كاينين في هذا القسم هذا. يعني مثلا هنا عندنا من ا حتى ل زد كاين تقريبا 26 واحد. دونك هنايا كاملين هادو بغينا نشوفوا لا موين ديال هاد النقط كاملين. يعني اش من فورمول غنكتبوا هنايا اون باسو ماتيماتيك. دونك باش نحسبوا لا موين ديالهم يعني غنديروا التوتال ولا لا سوم ديال هاد لي نوت هادو كاملين من هاد الاولانيه حتى لهاد الاخرانيه، وغادي نقسموا التوتال ديالهم على العدد ديال لي بيرسون اللي كاينين هنايا. اوكي دونك بطبيعه الحال باش نكتبوها غادي نكتب ايغال، غادي نفتح غادي نديروا البارونتيز وغادي نبداو نقلوهم وحده بوحده. الثانيه الثالثه اي فوالا. دونك كثيره عاوتاني شويه، حنا ديما تنقلبوا على المسار اللي يكون خفيف شويه ونربحوا فيه الوقت. الوغ هنايا كاين واحد المساله اخرى ما ذكرتهاش ديجا، هي واحد المساله كتسمى اون فونكسيون، كيتسموا بلي لي فونكسيون. لي فونكسيون شنو هما؟ لي فونكسيون تو سامبلومون هما واحد العبارات كيعاونونا في لي فورمول. يعني عوض انني ما نكتب اون فورمول بالكالكول ديالها، ملي كنعرفوا النوع ديال لو كالكول مثلا الحساب ديال لا موين تنقدروا نستعملوا واحد الكلمه كتسمى اولا واحد لا فونكسيون كتسمى موين. اوكي غادي نشوفوا كيفاش نخدموا بها تو دو سويت. رطوا معايا هنايا لتحت ici égal نكتبوا مثلا لا موين، غادي نكتبوها بحال هكذا ام او y. لاحظوا معايا هو عطاها لي هنايا، لاحظوا معايا ici il renvoie la moyenne. Espérance arithmétique, des arguments qui peuvent être des nombres, etc. Donc هنايا هذه هي لا موين اللي بغينا، سي سا. كليكي فوق منها اولا نكتبوها عادي وغادي نكتبوا الخانات اللي عندنا. الخانات بطبيعه الحال من هنا حتى لهنا. اش غندير انا تو سامبلومون بلا ما نبقى نكليكي فوق منهم، غادي غير ندير اون سيليكسيون ديال هاد الخانات كاملين من هنا لهنا. ها هو كتبهم هنايا، كتب لي او جوج نقاط او 27. اشنو معنيت هادي؟ هادي كسكون ابيل اون مارج دو سيلول، يعني من او 2 جوسكا او 27. لي سيلول يعني وحده ملاصقه مع الاخرى اللي هما ادجاسون ما يكونوش مفرقين. جو فيرم البارونتيز ديالي، جو في اونطري اي فوالا il m'a donné la moyenne. la même chose بالنسبه للثانيه بنفس الطريقه est égal la fonction moyenne. كنفتح لا بارونتيز وكندير لا سيليكسيون ديال لي سيلول convenable. je ferme la parenthèse, je fais entrer. الا لاحظتوا معايا ثاني نفس الخدمه، هادي وهادي متشابهين، الفرق بيناتهم سي جوست لا ديفيرونس ديال الكولون تو سامبلومون. هنا كانت او وهنا ولات اف. اوكي هنا بطبيعه الحال ممكن نديروا عاوتاني ديك القضيه ديال لا غوكوبي. يعني في الثالثه مثلا نشد غير هادي كيف قلنا كنمشي لهاد لو كوان هذا كليكي هنايا وتجر لهاد الجهه اي فوالا هي درت لها لا غوكوبي بطبيعه الحال مع تغيير ديال لو نون ديال لا كولون. اي كوم سا اون فيني. بغينا نشوفوا حتى لا موين ديال لا كلاس لا ميم شوز، نقدروا نختاروا هذه ونديروا لها غوكوبي هنايا لا موين ديال لي موين سي سا. الونزي اون ريكابيتول. دونك اللي شفناه جديد في هذه الحصه هذه هو اولا la recopie. Très bien. Donc la recopie permet de recopier une formule et son effet dans d'autres cellules de même ligne ou de même colonne. شفنا الطريقة بطبيعة الحال كيفاش أننا نشدو واحد لا فورمول ونديرو لها recopier في d'autres cellules من نفس لا لين أو لا من نفس لا colonne. وشفنا شنو هما المعايير اللي بطبيعة الحال خصنا نحترموها. الحاجة الثانية اللي شفنا c'était les fonctions. Donc une fonction est une formule prédéfinie dans le tableur identifiée par son nom et sa syntaxe. La formule ou la fonction هي واحد la formule prédéfinie بمعنى déjà وراو ليها لو travail اللي غادي دير déjà الترافاي ديالها
ou le fonctionnement ديالها déjà مقاد d'avance كيقادوه الناس اللي تيقادوا هذاك لو تابلور ديجا اولا نقدروا نصاوبوا حنايا دوطخ هادشي غادي تشوفوا الا تعمقتوا اكثر في اكسل dans le tableur identifié par son nom et sa syntaxe كتكون معرفه بطبيعه الحال بالسميه ديالها والسyntaxe ديالها يعني الطريقه باش كتكتب بطبيعه الحال l'exemple اللي شفنا c'est la moyenne donc on a vu هنايا moyenne E2 2 points E27 بطبيعه الحال هاد E2 جوج نقط E27 كتعني لا مارج دو سيلول من E2 حتى E27 وحده حدا الاخرى كيف قلنا permet de calculer la moyenne des valeurs des cellules de E2 à E27. نقلوا هاد لا بارتي هادي في لي كاي دو كور ديالكم. Merci et à la prochaine ان شاء الله.